سلام البنات، مرحبا بكم على قناتي كويزين كيرا. نتمنى انكم تكونوا بخير. اليوم مع بعضنا راح نديرو غروبية الكاوكاو. هنا واش عندي كايله تاع سمن. هنا تخيري الكايله اللي تحبي. هنا عندي كايله ناقصه صبع، والسمن يكون بوماد، والصبع هذاك نكملوه زبده. هنا اسمع عندي كايله ممسوحه تاع اليدام. هنا نحطها في الخلاط نضربها شويه، نخلطها شويه برك. هنا بعد ما خلطتها نضيف لها سكر رطب. هنا عندي كايله ناقصه 2 صوابع سكر رطب، وانتي السكر اللي تتحكمي فيه. هنا نقص 2 معالق من الكايله تاعي يكونوا بيان بومبي كيما راكي تشوفي، ونعوضهم بسكر حبيبات. سكر حبيبات يمد لنا واحد القرمشه الغروبيه. جربوها وردولي بالخبر. نحطها في الخلاط، نحط لها قرصه ملح وملعقه كبيره فانيلا اختياري. نخلطها ساعه قبل ما نديه نخلطها في الباتور. تحبي تخدمي في الباتور ولا في بالبيترا. هنا ندي نخلطها حتى يتضاعف الحجم تاعها ونولي معاكم. هنا بعد ما تضاعف الحجم تاعها نضيف لها الكاوكاو. هنا عندي كايله ونص كاوكاو يكون مرحي. راني شاركتكم الوصفه تاع رحي الكاوكاو، كنت تلقاوها في القناه ان شاء الله. نعاود نخلطها شويه بالبيترا نولي معاكم. هنا نوليو الفرينه تاعي. الفرينه تاعي راني حطيتها تتحمص في الفور. سخنت الفور ونقصت عليه وحطيتها تتحمص، وما نحمصوهاش بزاف، نخليها تبرد تماما. نصيرها 3 خطرات ونجي نضيفها للخليط تاعي. هنا عندي 2 كايلات تاع الفرينه. نحط الكايله الاولى ونخلط، ومن بعد نجيب الكايله الثانيه تاعي ونحط بالعقل ونزيد نخلط ونشوف. كيما راكي تشوفي هنا هكا راهي بالعين راهي تبان لي مليحه. هنا راهي دات لي كايله ونص تاع الفرينه. انا نخليها شويه تروبوزي حتى تزيد تشرب المواد الدهنيه واحد ربع ساعه ونولي ليها. هنا راني لقيتها ناقصه شوي فرينه، نزيد لها صبه. انا بالاجمال كما قلت لكم راهي دات لي كايله ونص تاع الفرينه. نعاود نخلطها ونحطها. هنا تحبي ديري العرض تحكمي تكوريها وتحطيها تحطيها طيب. لكن طاحت لك راهي ناقصه فرينه، لكن مليحه ابداي خدمي طول. انا نحكم بلاطو نرشو بالفرينه ونكون كورت الغروبيه تاعي كل راني درتها 30 غرام. هنا وزنيها وحطها قدامك باه تجيك الخدمه سهله، وتحكمي اي طابع يكون عندك. انا حنستعمل هذا. نمرو في الفرينه ونبدا نطبع في الغروبيه تاعي بهذه الطريقه. انتي تحبي تزيدي الوزن زيدي على روحك. انا 30 غرام راهي مليحه. نكمل بهذه الطريقه حتى نكمل الغروبيه تاعي بكل. نكون مسخنه الفرن على 150 درجه كل وحده، والفرن تاعها نحطها طيب من 20 حتى 25 دقيقه. انا حكمت لي 25 دقيقه. هنا ساعه على ساعه نحي الرشمه تاعي هذه ونغسلها باه تعود تطبع لي مليح. هنا راهي وجدت الغروبيه تاعي، ما نحياش من البلاطو حتى تبرد تماما. هذا هو الشكل اللي تحصلنا عليه. نتمنى انكم تجربوها. هنا بقات لي كميه راني طبعتها ليلات وزينتها بالكاوكاو. نتمنى انكم تجربوها. الله يبارك، جات غروبيه تذوب في الفم. واش نقول لكم، جات تهبل. شوفوا الله يبارك كيفاه جات طريه. الصوره تعبر عن كلامي. ما عليا ما نقول لكم، اللي مش مشتركه في قناتي تشاركوا، اللي مش مفعله جرس تفعل الى وصفه اخرى. سلام.